بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فاليوم ان شاء الله غنديرو vidange ديال 33 ان شاء الله. وهما في الكتاب، في ال manuel، دايرين لينا سيدي اننا خصنا نديرو 800 مليلتر. فهاد القرعة هادي كانت عندي déjà قديمة كما غتشوفوا هنايا. donc voilà، هادي déjà استعملتها. اش كندير ملي كنخليو داك 200؟ كنحيدو من هنا 200 وكنخليوها توصل حتى لهنا 200. حاولوا القرعة تحطوها في واحد البلاصة اللي مسطحة مستويه. هنا عندنا 800، donc voilà، حنا هنا باقا فايتين 800 بواحد شويه. donc voilà، غنحاولوا نهبطوا واحد شويه، نخويو واحد شوية هنايا في القرعة الاخرى ونرجعوا لكم. كما كتشوفوا هنايا وصلنا ل 800 ميلي، يعني واخا باقا واحد شوية ولكن صافي، هذيك نظن انها مزيانه. فاش نخويوها راه ما غتخواش كاملة من القرعه. خليكم معنا في ال matériel وفي العيبات اللي غنستعملو باش نديرو vidange. راه ساهله الدراري، ماشي شي حاجة لا صعيبه. بالنسبة لل matériel، كنحاولوا نجيبو ساروت اللي هو مزيان، يكون الراس ديالو مزيان باش ما نخرجوش على ال carreau ديال 17 اللي عندنا ويبقى نقي. كنجيبو شيفون ولا كلينكس ولا papier بصابون، بحال بحال اللي عندكم. كنجي نحاولو نجيبو هادي les gants باش ما نعمروش يدينا بالزيت. وهادي راه déjà انا عبرتها، لقيت فيها شي 1000، هادي فيها شي 1000 مليلتر، فهمتيني؟ عبرتها بالماء لقيت فيها 1000، donc voilà كافية، يعني حيت الزيت تهبط 800، 700 وشي 80 بحال هكا غتهبط ديال الزيت. المهم خليكم معنا ان شاء الله نمشيو للموتور. غادي 33 neuf، شوية مغبر كرفسه. بالنسبة لل vidange، هو هنايا هو هذا ال carreau هذا كنحلو بساروت ديال 17، كنحلو هكا وعلى هادشي هذا. voilà، هنا كنحطو هاديك الطويصه ديالنا هنايا، كتشدوها، voilà، باش منوسخوش الدنيا. حلينا داك ال carreau ديال 17، صافي، كنخليو حتى كتسالي كتهبط وكنرجعو ال carreau ديالنا. نجيب كنحلو هاد la jauge ديالنا، كنحلوه من هنا باش تهبط الزيت كاملة، تحاول تهبط كاملة. هادشي اللي كاين. voilà، من بعد ما جبدنا ال carreau كنحاولو نمسحو مزيان، كنشوفو هاد ال joint ديالو ديال الحديد، واحد 33 الاخرى فيها واحد، كتجيب la jauge كيجي معاها واحد joint torique كحل، كيكون كيلعب. هذا كيجي لاصق معاه. باش نوريكم هذا، درت عليه، voilà، هانتوما هاد joint torique هذا كيجي لاصق هنا، voilà، بحال هكا. ملي كتخشي la jauge ديالك كتفيكسيه، ما كيبقاش يخرج الزيت من هنا. نمسحو هادشي هذا. voilà، كما شفتو هذا هو le joint torique. هانتوما شوفو كيفاش غنحطوه، كنمسحوه، المهم مسحناه، نحطوه هنايا لاصو هادشي. voilà، كما شفتو جا لاصق هنايا. نجيبو la jauge ديالنا، خليناه مهوي باش تاخد الزيت كامل la jauge. وتحط تدور، فهمتي، ندور على اليمين، عشو النقطة ديالو فين غيهبط. voilà، وهنا بدا كيهبط معانا هادشي. وهنا في هاد الاتجاه هنا، voilà، هاد le joint torique اصلا غيهبط. هانتوما كيما شفتو، هانتوما كيما شفتو la jauge ديالنا جا لاصق حتى داك le joint torique جا مزيان. منين تدورو الدراري ما تزيروش بزاف، صافي، une fois يتزير حبس. voilà، ها هو الزيت ديالنا راه هنايا راه هبطات. voilà، كما كتشوفو هنايا صافي راه سالات. غنحاولو نرجعو ال carreau ديالنا بلاصتو، ندورو على الطريقة هادي الاتجاه ديال الساعة. هنا فاش تساليو الخوت يبدا يهبط الزيت، حاولو ترجعو ال carreau، ندورو غير شوية، خليو ديك الزيت ما تجمعاتش، ونحيدو ونعاودو نرجعوها عاوتاني. voilà، كما كتشوفو هنايا سالينا الزيت ديالنا، كنحاولو نجروها نحطوها هنايا. هذا كندورو هنا باش نزيرو، كنزيرو هاد ال vis هذا، هاد ال boulon. voilà، وصلنا l'étape الاخر هنايا. انا déjà عبرت الزيت كما وريتكم 800. Voilà، ال moteur ماشي مشكل. الا ما عبرتوش، حاولوا تجيبوه في شي بلاصة اللي تكون مسرحه باش تبداو تعبروا ب la jauge، تلقاو مقاد. نحلو la jauge وكنديرو ال vidange ديالنا. كما كتشوفوا هنايا عمرنا الزيت، غنشوفو هانتوما نلقاو بلي الزيت واصله للاخر، داكشي بالعبار، 800 بالعبار. Voilà، هنا الاخوان في هاد الكرودي 17، ملي كنزيرو كنتشيكيو فاش كنديماريو الموتور، كنقلبوه واش كيدوز شي زيت ولا لا، فهمتي.